كله تمام يا ماهر؟ حضرتك دول معاهم سلاح. معاوش صدام يا ماهر. مفيش حد فيهم يطلع من الارض وفي جيبه سلاح. ابعت مصطفى يحرس ايفان. حصل. صفاء يا ماهر. معاها احمد. برضو كلمهم يا اخي. طمن عليهم. حاضر عم. وصلت يا باشا. اقعد مكاني. طالع طلعايا كده ورجع تاني. مالك؟ ابدا يا عمي ولا اي حاجه. ما تخافش ما تخافش، محدش غيري هيمضي الصفقه دي 100%، مش 50%. اثنين عاجبني.
صافي اتخطفت. أنا وراه. أكلمك بعدين. بس انا وراي لسه حاجات كتير قوي، واحنا كمان ما فاضيين يا شغالي. وضر واحد نمشه بايدينا، كل واحد يروح لحاله. وضر واحد ماشي. لا ما بشربش. يلا مين اللي هيوزع؟ انا اللي هوزع. افتح لي واحده جديده. اها ما كنتش فاكرك رمة قوي كده. قول اللي انت عاوزه يا ابويا، المهم اكسب في الاخر. تكسب ايه يا معفن انت وانت خسران كل حاجه؟ ما مكسوفش من نفسك وانت واقف قدامي وما عارفش مرتك فين؟ والله خساره اللي بتعمله في نفسها، بس سهله. هطلقها بكره ما تبقاش مراتي. وما توجعنيش. بس انا معايا بقى يا ابو هيبه اللي يوجعك قوي، معايا بنتك يا ابو هيبه. صافي؟ ايوه صافي يا ابو هيبه. يا تنساها يا تنسى العقد. هقتلك اكيد. لو قتلتني مش هتشوفها تاني يا ابو هيبه قبل الساعه 12، يكون موضوع العقد ده خلصان. خليك وراهم يا احمد، اوعى تغيبوا عنك لحظه. الباب وانتوا كمان زي العمر. انا ناو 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 ناو. ايه انتي ما بتخرجيش ليه يا كريم؟ ماليش كيف. يو ده اخوكي حكم زعلان، بيقول كريمة بتحب ابو هيبة وبتكرهه. ما عرفاش شايلين ابو هيبة في جروسكم ليه، بصحته ولا راجل. طب ما تيجي يا اختي تقعدي معاي. ماليش نفس. يو خلاص اجيب انا الشيشه بتاعتي واجي اقعد معاكي. شيشي؟ بتشربي زفت على دماغك يا زكية؟ اه يا كريم بشرب زفت على دماغي، فيها ايه؟ عاوزه تبقي راجل يا زكية؟ طول عمرك ما راضياش. راضيه ايه يا كريمه وبتاع ايه؟ ما اخوكي يا اختي اللي معلمني شرب الدخان. هو في مره برضه ينفع تشرب لوحديها؟
ولا انت يا اختي نسيتي تحكمات الرجاله؟ لمي نفسك يا زكي. يو انا لساني رصاص يقتل قتل. في ايه يا ولي؟ بهزر معاكي، باخد وادي في الكلام مع بعضينا. البيت واسع علينا وكبير واحنا لوحدينا. روحي لما هزهق هطلع. تزهقي؟ هو انت بتزهقي ابدا؟ ده انت لو قعدتي كده سنه عمرك ما هتخرجي. انا بقى مش خارجه الا لما تيجي معايا. روحي هطلع لحالي. ماشي، بس لو ما جيتيش تتعشي معانا انا هاجي اكل معاكي وبعديها بقى شايش. بالاذن يا كريم. ابو هيبه فين؟ ابو هيبه